القناة الحاضرة معنا، الحاضرة بكاميرتها السوداء الحزينة على واقعة كربلاء التي تهمس بإذن كل متلقي للشعر الشعبي العراقي حتى أصبحت همسات. صلوا فوق ظهور الخيل بيوم الصاحت زينب. إلى ذلك الرائع الذي بأبياته الجميلة تتذوقون، وبإشعاله للميدان دائما ما تتشاهدون، ولإهزوجة أبياته حتما تتذوقون. إذن أترككم مع الرائع والجميل الشاعر والمهوال السيد علي الميالي، استقبلوه معي بذكر محمد وآل محمد. صلوا على محمد وآل محمد. انتم بيكم حيل تهوسوني ولا؟ شو اظن ما بيكم حيل والله. نشف ماي الفرات وظل جفوفه، نشف ماي الفرات وظل جفوفه، مناير للوفي مرحبا بضيوفه، مناير للوفي مرحبا بضيوفه، لهسه الشط من العباس بي خوفه، لهسه الشط من العباس بي خوفه، هوش ما يصعد للشال تراجفه، لا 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 لا، هوش ما يصعد للشال تراجفه، ما يصعد للشال، هوش ما يصعد للشال تراجفه، شاف جفوفه ورد للطين ما يصعد للشال، أو تشتكي العطش الفواطم عنده، وبصدر صعدته الفرات المفعم، إلى تشكي الفواطم لهفة حشاها، وعلي شانت شديد الباس شكواها، عصر قلب السحاب وجربته ملاها، عصر قلب السحاب وجربته ملاها، هو بيوم الصاحة زينب، هو صاحة زينب، هو بيوم الصاحة، هو بيوم الصاحة، حطوا الغيمة بوسط جود بيوم الصاحة زينب. إلى تشكي الفواطم لهفة حشاها، أو تشتكي العطش الفواطم عنده، وبصدر صعدته الفرات المفعم، إلى تشكي الفواطم لهفة حشاها، وعلي شانت شديد الباس شكواها، عصر قلب السحاب وجربته ملاها، هو بيوم الصاحة زينب، هو هو بيوم الصاحة زينب، هو حط الغيمة بوسط جود بيوم الصاحة زينب، رغم حرق الخيم والنار والدخان، رغم حرق الخيم والنار والدخان، رغم حرق الخيم والنار والدخان، يا زينب من حكيت تخالت الديوان، رغم حرق الخيم والنار والدخان، يا زينب من حكيت تخالت الديوان، من نسمة عبي فصلنا للنسوان، من نسمة عبي فصلنا للنسوان، هاش هدم رحت وياهم، هاش هدم رحت وياهم، حتى خيالي تحجبتي هدم رحت وياهم. رغم حرق الخيم والنار والدخان، خادم، رغم حرق الخيم والنار والدخان، يا زينب من حكيت تخالص الديوان، من نسمة عب فصلنا للنسوان، هاش هدم رحت وياهم، شو الاخير ما يحجون، هاش هدم رحت وياهم، حتى خيالي تحجبتي اشهد من رحت وياهم. طلب من الاخ محمد، طببوا الرواية على يزيد، الروس على يزيد طببوها، قال من حامل الراية؟ شاف راية العباس وموضع ايده، قال من حامل الراية؟ قال له ابو الفضل العباس، قال له ابيت اللعن يا عباس، يعني بعاميتنا انت مو بس ما تنشتل، انت ما تتشتم. فقلت ابيت اللعن يا عباس، يزيد يقول ابو فاضل. ابيت اللعن يا عباس، يزيد يقول ابو فاضل، وهو كان بس الراس مو عباس بالكامل. ابيت اللعن يا عباس، يزيد يقول ابو فاضل، وهو كان بس الراس مو عباس بالكامل. الحق سولف على لسان لان ما قاعد يجامل. هو احتاروا بالعباس، احتاروا، هو احتاروا بالعباس، احتاروا كان كامل شي يسوون، احتاروا بالعباس، احتاروا. أبيت اللعن يا عباس، يزيد يقل ابو فاضل، وهو كان بس الراس مو عباس بالكامل. الحق سولف على لسان لان ما قاعد يجامل. هو احتاروا بالعباس، احتاروا، هو كان كامل شي يسوون، احتاروا. ختم عباس ديوان الوفا بدمه، شطب كل الاسامه وظل يرن اسمه. عطشان وسحق على العلقم بجدمه، عطشان وسحق على العلقم. هاو الشاهد عندنا مبين، هاو الشاهد عندنا مبين، هاو الشاهد عندنا مبين، هاو الشاهد عندنا مبين، لسه تحت جدام الماي الشاهد عندنا مبين. ختم عباس ديوان الوفا بدمه، شطب كل الاسامه وظل يرن اسمه. عطشان وسحق على العلقم بجدمه. هاو الشاهد عندنا مبين، هاو الشاهد عندنا مبين، هاو لسه تحت جدام الماي الشاهد. بيض الصاف هاشم والمعالي شهود، صواجع بالوزا وغيوث محل الجود. بيض الصاف هاشم والمعالي شهود، صواجع بالوزا وغيوث محل الجود. احرزوا بالطفل عليا وزادوا على الزود. هاو بيوم الصاحة زينب، هاو بيوم الصاحة زينب، هاو بيوم الصاحة زينب، صلوا فوق ظهور الخيل بيوم الصاحة زينب. زمخ بيها الشفية وبعثر اسربها، ولويج الخيل لاجت منه ورعبها. زمخ بيها الشفية وبعثر اسربها، ولويج الخيل لاجت منه ورعبها. هذا ابن الفتى شتال مرحبها، هذا ابن الفتى. زمخ بيها الشفية وبعثر اسربها، ولويج الخيل لاجت منه ورعبها. هذا ابن الفتى شتال مرحبها. هاو بيوم الصاحة زينب، هاو بيوم الصاحة زينب، هاو بيوم الصاحة زينب، جاب الشط يدمغ بيه وبيوم الصاحة زينب. زمخ بيها الشفية وبعثر اسربها، ولويج الخيل لاجت منه ورعبها. هذا ابن الفتى شتال مرحبها. هاو بيوم الصاحة زينب، هاو بيوم الصاحة زينب، جاب الشط يدمغ بيه وبيوم الصاحة زينب. حي الله اللي كد على المشرعة بزوده، ملكها ونزل بيها وبيها غطجوده. اسهل وجفل البل واخذ مريوده، اسهل وجفل البل واخذ. هاو الشط يم زينب حول، هاو الشط يم زينب حول، بس بخزرة من العباس الشط يم زينب.